الزرقاء. ديروا بالكم، خليكم صحيين. شوفي هسه بقول لكم، انا قاعد عند سيف واي الاوتستراد قبال مرايا، كان واحد لابس طاقية على راسه وشايل شنطة من ورا، قرب علي وحسيته خايف شوي. الشاب شكله مش مبهدل، بالعكس ارتب مني. اجى قرب علي بقول لي: يا اخوي بعد اذنك انا جوعان ومقطوع مصاري وبدي اكل. انا بلشت اطلع حوالي، قلت هاي اكيد هذا غيث الاماراتي وطاقة الفرج راح تفتح لي. انا عملت حالي الحمل الوديع وانه انا زلمة قلبي عليك وايش بدك وابشر. جيت قلت له: ابشر يا اخوي من عيوني، ايش بدك؟ قال لي: بس بدي اكل. انا ايش بدي احل المشهد عشان لما يذيعوه اكون بصورة بهية. قلت له: يا زلمة هو بس اكل، ولك بقطع لك من خشمي وبطعميك، بطلع لك من خشمي وبطعميك، ابشر. جيت طلعت له 5 دنانير واعطيته اياها وبلش يتشكر فيي. انا اعطيته ال5 ليرات وبستنى انه يعني يلقى الحقيقة. خلص لف ظهره وراح. قلت هاي بجوز مغيرين اشي فيها يعني بالحلقة، خليه يروح. وهيني قاعد، وهيني قاعد الي من الساعة 8 الصبح وال5 ليرات اخذها يا اخوان، معيش غيرها. انا بترجاك يا غيث، شو غيث، انا بترجاك يا اخوي ترجع لي ال5 ليرات مشان الله.